عشا. أي. هذا مشهد تمثيلي سووه قبل فترة. أي. بعض الاخوان يعني قالوا ما معقول يعني اذا هذا المستوى يعني الانسان يتنازل عن انسانيته، يساعد شخص وبعدين قدام الكاميرا وبعدين قدام الكاميرا شيء، ورا الكاميرا شيء. للاسف. زين، احنا الان شفنا الفيديوهات اللي وصلت، الفيديوهات يعني انتشرت ووصلت الى اخواننا بالبيشمركه. شفت هذه التبرعات؟ اي، تحياتنا لهم. شفت التبرعات وخابروني. زين. وحتى قبل ساعة هم خابروني، قالوا ان شاء الله احنا بس ننزل من الدوام نوصل التبرعات اليك وتعطيها العباس. يعني واحنا نشكرهم. الله يبارك فيك. نوصل صوتهم. احكي لنا شنو حكاية هذا الشاب، شنو اللي يعاني من عنده؟ شنو وضعه؟ هو مواليد 81 صح؟ مواليد 81. زين. ساكن منطقة الحسينية. بالمسقط. نعم. عايش ويا بيبيته وجده. زين. وديناه للمستشفى.